The sinusoid is shown in figure راح نشوفها A و B as a function of its argument in figure A and as a function of time T بالرسمة B. It is evident that the sinusoid repeats itself every t seconds مثل ما قلنا بأنه الموجة الجيبية تعيد نفسها كل زمن t اللي هو period is called period of the sinusoid. From the two plots in figure we observe that omega t equals to 2 pi مثل ما قلنا بأنه الأوميجا 2 pi f 2 pi f. فإذا الأوميجا 2 pi f التايم هو مقلوب الفريكونسي أو الفريكونسي هو مقلوب الزمن. فإذا الأوميجا equal to 2 pi f وبما أن الf هو مقلوب فريكونسي فإذا الأوميجا يساوي لنا 2 pi في 1 over t. فإذا أوميجا t equal to 2 pi وهذا الشيء إذا صحيح المذكور هنا. الأوميجا t equal to 2 pi فزمن الدورة الوحدة الكاملة هو قيمته ايش قد 2 باي زمن الدورة الكاملة. t equal to 2 pi over omega. The fact that v of t repeats itself every t seconds مثل ما قلنا is shown in replacing by t plus t. فإذا v of t راح يصير v of t plus t in equation السابقة. فخلنا نشوف v t of t plus t equals to vm sin omega t plus t. فإذا كل زمن t راح ينضاف إلى زمن الدورة الكلي اللي هو مقدار t capital. فequal to vm sin omega t الكابيتال هي equal to 2 pi over omega. فراح يصير vm sin الأوميجا تدخل في أوميجا t الأصلية plus 2 pi لأن الأوميجا راح تنضرب في التي وراح تختصر ويا الأوميجا جوا فصارت أوميجا t plus 2 pi. Vm sin omega t equals to v of t. وهاي شلون صارت؟ لأن الساين راح تتوزع فساين اوميجا تي بلس ساين 2 باي. ساين اوميجا تي موجود لكن ساين 2 باي هو صفر فراح يصفر. فإذا ال Vm ساين اوميجا تي فقط موجود equals to v of t. تمام؟ ف Vt plus t capital equals to v of t لأن الموجة مالتنا راح تتكرر. فإذا المعادلة اللي عليك تحفظها هي v of t equal to Vm sin omega t. Vm هي ال V الماكسيمم تمام البيك مالتك الامبليتيود مالتك sin اوميجا تي. الاوميجا تي هي الارجومنت مالت اللي راح يحدد اللحظة عدها الفولتية اللي انت تريده الانستانتينيوس فولتج. شيء اكيد لما كانت الموجة هي جيبية وتتردد كل زمن t period كان ما اختصرت ال 2 باي هنا من المعادلة مالتك لأن جيب ال 180 أو جيب 360 لأن 2 باي إذا تاخذه بالديجريز باي قيمتها 180 فجيب ال 180 صفر. ال 2 باي 2 في 180 360 جيب ال 360 هم صفر وهكذا. فلذلك بأنه هنا لأن الموجة الجيبية متناظرة وراح تتردد كل 2 باي فلذلك اختصرت 2 باي. فلذلك المعادلة مالتك بقت ثابتة Vm sin omega t equal to v of t اللي نريدها instantaneous voltage. That is V has the same value at t plus t capital as it does at t. تمام. and v of t is said to be periodic in general. فهي راح ال t هي زمن الدورة الواحدة وراح تتردد كل كذا مرة في الثانية. فأنا من أقول السيستم مالتي نظامه 50 هرتز من أقول 50 هرتز يعني ملاحظة كلش مهمة يعني بأنه الموجة مالتي الجيبية راح تتردد 50 مرة بالثانية الواحدة. تمام. من أقول خل أغير اللون هنا. من أقول الموجة مالتي أو العفو السيستم مالتي 50 هرتز. هذا يعني بأنه الموجة مالتي ساين ويف الوحدة اللي هي period مالتها t راح تتكرر 50 مرة لحد ما يصير قد 1 ثانية. 50 موجة لحد ما يصير 1 ثانية. من أقول نظام مالتي 60 هرتز هذا يعني بأنه خلال الثانية الواحدة عندي 60 دورة من الساين ويف الوحدة 60 period. تمام.
فاذا 50 هرتز يعني 50 مرة ترددت بالثانية. 60 هرتز الموجة 60 مرة ترددت بالثانية. وهذا يعني بأنه زمن الموجة الوحدة شلون أقدر أحصله؟ إحنا قلنا الفريكونسي equals to 1 over f، تمام؟ أو t equals to 1 over f، أو f equals to 1 over t. فإذا شلون أحصل بأنه الفريكونسي مالتي هذا يدل إلى t يساوي إنه 1 over f، فواحد على 50 جد راح يصير 0.02 سكند مثل ما الساعة ما قلت لكم أنا. وإذا كان الاف مالتي 60 هرتز فالتي 1 اوفر 60 راح يصير 0.0166. هذا هنا الزمن اللي هو بالسكند إن كان 0.02 لل 50 هرتز، وإن كان 0.016667. طبعا هاي 6 متكررة تختصر لحد مرتبة الثالثة أو الرابعة تحط 7. ف 0.01667 أو 0.02 هو زمن الدورة الواحدة، الموجة الواحدة، تمام، البريود الواحد اللي هو التي. فإذا هذا 0.02 إذا أريد أثبتها خلال 1 ثانية لحد ما يوصل 1 سكند فينضرب في 50. 0.02 في 50 يصير لنا 1 سكند، فراح يتردد 50 مرة على مود تصير 1 سكند. نفس العملية 0.01667 أضربه في 60 عمود أحصل على 1 سكند. فإذا 0.02 هو زمن الموجة الواحدة البريود للسيستم 50 هرتز، و 0.01667 اللي هو 1 على 60 هو زمن الموجة الواحدة بحالة النظام 60 هرتز. هذا شكل الموجة الساين ويف بحالة الديجريز أو الراديان، وهذا شكل الموجة بحالة الزمن. فصفر باي 2 باي 3 باي 4 باي، أو زمن تي على 2 تي 3 تي على 2 تي. فزمن الدورة الوحدة هو تي، هو البريود، يعاد له بالنظام الديجريز الستيني أو نظام الراديان بالراد 2 باي. فالتي تعادل 2 باي، الباي يعادل نصف دورة اللي هو تي على 2. والمحور هو صفر، المحور الأفقي ماكسيمم في ام ماينس في ام هو الماكسيمم بالسالب بنفس الحالة هنا. فإذا تقدر ترسم الموجة مالتك الساين ويف بالنظام الديجريز أو بنظام الراديان. راديان صفر 3.14 نا 2 في 3.14 2 في 22 على 7، أو تقول صفر 180 360 صفر تي على 2 تي. مثل ما قلنا بأنه عندنا زمن دورة مقداره تي، زمن الدورة الواحدة، وبعدها راح يتردد. فهذا التردد اسمه فريكونسي. فالفريكونسي شلون نحصل عليه؟ هو مقلوب الزمن. بما انه احنا عندنا تايم مقداره تي هو البيريود للزمن السايكل الوحدة، الدورة الوحدة البيريود، عندنا شيء اسمه اف الفريكونسي او سايكل فريكونسي اف للساينوسويد equals to 1 over t، تمام. والفريكونسي عادل هو عدد المرات اللي راح تتردد بها الموجة بالثانية الواحدة. فريكونسي يمثل عدد الموجات او السايكلز اللي راح الدورات اللي راح تتردد بالثانية الواحدة، ومثل ما حسبناها مثال بالفيديو السابق. ونعرف بأنه الانجلر فريكونسي الأوميجا equals to 2 باي في f. فالاف الفريكونسي مالت السيستم نضربه في 3.14 في 2 راح نحصل على الانجلر frequency. While omega is the radians per second rad over second f in hertz. خلي بالك بأن الأوميجا الانجلر فريكونسي راح يكون بالراد على السكند، والاف راح يكون بالهرتز، فالوحدات تختلف.